الله الرحمن الرحيم. الآن مع التمرين الثاني من سلسلة التحولات الكيميائية التي تحدث في المنحنيين. وطريقة التمرين كتقول نحضر عن طريق تخفيف حجما في لحمض الإيثانويك الصيغة ديالو هي CH3 CO2 H ولا COOH بحال تركيزه السي هو 0.1 مول متر. أولا أكتب معادلة التفاعل بين حمض الإيثانويك والماء. إذا قلنا بالمعادلة السهلة هي كتابة معادلة تفاعل حمض الإيثانويك مع الماء. إذا كتبو الصيغة الحمض CH3 CO2H كنضيفو له المتفاعل الثاني اللي هو الماء H2. إذا كنصوبو جوج ديال الأسهم الآن كنشوف هذا حمض غادي يفقد H+، إذا غنحيدلو H هي هادي غتبقى فيها CH3 CO2 غنحيدلو H، وغنحيدلو شحنة موجبة غتظهر عندو شحنة سالبة إذا غتولي موال. هذا غيكتسب H+ غيولي داك H+ نزيدها هنا إذا غتولي H3O+. هذه معادلة التفاعل ديال حمض الإيثانويك مع الماء. السؤال الثاني قال تساوي موصلية المحلول المحصل. إذا عطاونا الموصلية سيغما، عطاوها لنا هنا الموصلية المحلول كتساوي لنا 0.9 ميلي سيمنز متر موان. احسب تركيز مختلف الأيونات المتواجدة في المحلول. عطاونا لوندا ديال الأيون H3O+، ولوندا ديال الأيون الإيثانوات CH3CO2-. إذا حساب التركيز ديال H3O+، شكون هما الأيونات اللي عندنا H3O+ و CH3CO2-. السؤال الثاني حساب التركيز ديال H3O+ عند التوازن ولا فينا بحال والتركيز ديال CH3CO2- عند التوازن ولا فينا، لأن حالة التوازن كما شفنا في الدرس هي الحالة النهائية ديال التحولات المحدودة. إذا فاش كنكتب إيكيليبر ولا فينا راه بحال فاش كيكون عندي تحول محدود. إذا انطلاقا من الموصلية نحسب التراكيز. شنو هي العلاقة اللي عندنا بين الموصلية المحلول والتراكيز الأيونات الموجودة في هذا المحلول؟ شفناها في السنة الماضية، شفنا بأن الموصلية المحلول كتساوي لنا المجموع ديال لوندا ديال كل أيون في هذا المحلول في التركيز هذا الأيون هذا. إذا قبل ما نكتبو العلاقة الموصلية كيخصني نشوف شكون هما الأيونات اللي عندي في المحلول. يعني نكتب عندي هنا المحلول يحتوي على الأيونات H3O+ و CH3CO2-. إذا هادو هما الأيونات اللي عندي هنا في المجموعة هذه، ولكن خصني ننتبه شي مرة في المطارس كيخلطو جوج محاليل. هاد المحاليل بجوجهم فيهم أيونات، شي فيهم كيتفاعل يعني نشيط، وأيونات أخرى غير نشيطة كتكون في المحلول ولكن مكتشاركش. حتى داك فاش بغيت نكتب التعبير الموصلية حتى الأيونات الغير نشيطة خصني ندخلها في التعبير ديال الموصلية كما غنشوفو في بعض التمارين من بعد. إذا قد المحلول فيه هاد الآن عندنا جوج أيونات هما هادو. إذا نقدرو نكتبو بأن الموصلية المحلول اش كتساوي لنا لوندا د الأيون الأول ديال H3O+ في التركيز د هاد الأيون هذا زائد لوندا الأيون الثاني هذا CH3CO2- في التركيز ديال هذا الأيون هذا عند التوازن. صافي. إذا قلت في التمرين السابق بأنه فاش كيكون عندي شي مقادير البدئية كمية المادة ولا الحجم ولا التركيز البدئي كنبحث عليه في المعطيات. اللي كيكون عندي كمية المادة ولا التركيز في واحد الحالة معينة من غير الحالة البدئية كنضطر نستنجد بالجدول الوصفي. إذا لننشئ الجدول الوصفي للتفاعل. إذا غنصوبو الجدول الوصفي للتفاعل باش نشوفو شنو العلاقة ما بين هاد التركيزين بجوج. إذا شنو عندنا معادلة التفاعل هي هاديك، هنا معادلة التفاعل، هنا حالة التحول، هنا التقدم صفر إكس هنا حالة بدئية، حالة وسطى، حالة نهائية. كميات المادة بالمول. إذا أنا كنكتب معادلة التفاعل CH3
CO2 H زائد H2O كيعطينا CH3 CO2 موان زائد H3 أو بلس. إذا هادشي كيتكرر كيما هو سكون ما يبقاش زعما الجدول الوصفي فيه مشكل. إذا هادشي كيتعاود كيما هو كنقسموه هنا مع الزائد، كنقسمو مع السهم جوج مرات باش كنعزل المتفاعلات على النواتج وكنقسم مع الزائد. إذا الماء كنديرولو وافر، علاش؟ لأن المحاليل هي محاليل مائية. بالنسبة هنا عندي NE، هنا صفر صفر، هنا إكس إكس، لأن هنا المعاملات واحد واحد، إذا هنا إكس فينال إكس فينال، هنا NE ناقص إكس، هنا NE ناقص إكس فينال. إذا الآن أنا عندي في العلاقة هاد جوج الأنواع. إذا كنحاول من خلال الجدول الوصفي هاد جوج الأنواع هادو نركز على الحالة النهائية ديالهم. يعني الحالة النهائية هي حالة توازن فاش كيكون عندي تحول محدود. إذا الحالة النهائية هي حالة توازن. إذا كمية المادة H3O+ عند التوازن هي إكس فينال، وكمية المادة CH3CO2- عند التوازن هي إكس فينال. إذا كي دايرة كمية المادة ديالهم متساويين ومادام كيتواجدوا في نفس الحجم، إذا غادي يكون عندهم نفس التركيز. من خلال الجدول الوصفي لدينا N فينال ديال H3O+ كتساوي N فينال ديال CH3CO2-. إذا كمية المادة النهائية د هذا كتساوي كمية المادة النهائية د هذا. هذا كيعني بأن التركيز ديال H3O+ فينال ولا عند التوازن بحال بحال كتساوي لنا التركيز ديال CH3CO2-. إذا مادام هادو متساويين، هاد العلاقة هادي نقدر نعمل بواحد فيهم. إذا سيغما الموصلية تولي كتساوي لنا لوندا H3O+، تركيز H3O+، زائد لوندا ديال CH3CO2-. إذا هاد التركيز هذا قلنا بحال بحال هذا، إذا نعوضوه بالتركيز H3O+. نعمل بالتركيز H3O+، إذا لوندا ديال H3O+ زائد لوندا ديال CH3CO2- عامل ديال التركيز ديال H3O+ عند التوازن. إذا التركيز ديال H3O+ عند التوازن اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا سيغما نقسمها على هادشي نقسمو. إذا سيغما على لوندا ديال H3O+ زائد لوندا ديال CH3CO2-. إذا بقى لنا نديرو التطبيق العددي. إذا كتساوي لنا الموصلية الآن هي 0.9 ميلي سيمنز. إذا داك الميلي سيمنز هادي خصها تحول، باش ندوزو من ميلي سيمنز للسيمنز كنضربو 10 ناقص 3. بالنسبة للمتر هو وحدة عالمية. الآن غادي نمشيو نشوفو لي لوندا في المعطيات. إذا لوندا ديال H3O+ هي 35 ميلي سيمنز، 35 ميلي سيمنز في المتر أو كاري على المول موازة. إذا المتر أو كاري وحدة عالمية، المول موازة وحدة عالمية، داك الميلي سيمنز اللي خصنا نحولو غنضربو في 10 ناقص 3 زائد لوندا ديال CH3CO2- حتى هي 4.1 ميلي سيمنز، 4.1 10 ناقص 3 باش نحول الميلي سيمنز للسيمنز. بالنسبة للمتر مربع وحدة عالمية، والمول موازة وحدة عالمية محتاجش تحول. إذا هنا غتلقاو بين لنا تلقاو بأن التركيز ديال H3O+ كيساوي لنا، من بعد ما نديرو التطبيق هذا غتلقاو القيمة هي 1.25 10 أس ناقص 1. واللي تنتبهوا له هنا هو أن هذا التركيز هذا حسبتو باش من خلال الموصلية. أنا اللي كنعرف بأن الوحدة ديال التركيز هي مول على اللتر، هذه متفقين عليها حتى ما فيهاش نقاش. كاين واحد الاستثناء في العلاقة اللي كنحسبو فيها التركيز انطلاقا من الموصلية، ما كنلقاوهش بالمول لتر موانزا، كنلقاوه بالوحدات العالمية، يعني المول على المتر مكعب. هذه اللي تنتبهوا لها هنا، وهادو الأخطاء اللي كيوقعوا فيها التلاميذ في الامتحان الوطني. وهذا علاش المواصلة كتجيهم صعيبة. هذا التركيز حسبناه بالمواصلة ولا بالموصلية، إذا غنلقاوه بالمول
على المتر مكعب، ماشي المول على اللتر. وإلا بغينا نحولوه من المول في المتر مكعب للمول في اللتر كنضربوه في 10 أس ناقص 3، إذا كيولي كيساوي لنا 1.25 في 10 أس ناقص 1 في 10 أس ناقص 3. هذه ديال التحويل، والوحدة كتولي هي مول متر موان زان. إذا هو 1.25 في 10 أس ناقص 4 مول متر موان زان. هذا التركيز ديال H3 أو بلس. اللي نحسبو قلنا نمشيو لها هنايا انتباه. إذا عندنا في العلاقة التي تربط سيغما بتراكيز يعبر عن تركيز بالمول على المتر مكعب. اش كيعني بالمول على المتر مكعب؟ يعني مثلا في هاد العلاقة هادي سيغما، وكان غادي نحسب الموصلية وعندي التركيز، هاد التركيز هذا خصني ما ناخذوش بالمول على اللتر، ناخذو بالمول على المتر مكعب، وعاد ندخلو لهاد العلاقة. ولا إلا كنت غادي نحسب التركيز انطلاقا من الموصلية، فاش غندير التطبيق العادي غادي نلقاها بالمول على المتر مكعب، وعاد نحولها لعند المول على اللتر. كيفاش غنديرو نحولو من المول على المتر مكعب لعند المول على اللتر؟ من خلال هاد العلاقة هادي. إذا المول في المتر مكعب لعند المول في اللتر كيما شفتو دابا. ضربت فاش؟ ضربت في 10 أس ناقص 3. هنا كنضرب في 10 أس ناقص 3 باش تحول التركيز من المول على المتر مكعب لعند المول على اللتر، كنضرب في 10 أس ناقص 3. والعكس حالة إلا كنت باغي نحول من المول على اللتر للمول في المتر مكعب، إذا كنضرب في 10 أس 3. قال لك احسب نسبة تقدم نهائي طو لتفاعل حمض الإيثانويك مع الماء. إذا حساب نسبة التقدم النهائي هي طو، إذا نسيت حساب طو. إذا كنطلقو من العلاقة اللي كنعرفوها شفنا في الدرس بأن طو شنو هي؟ هي إكس فينال على إكس ماكس، هي النسبة بين التقدم النهائي والتقدم الأقصى. نعلم أن طو كتساوي إكس فينال على إكس ماكس. وشفنا في ذاك الملخص ديال منهجية دراسة تفاعل الحمض مع الماء بالموصلية ولا بالبي اش كيفاش كنديرو حدو إكس فينال و إكس ماكس. إذا إكس فينال من خلال جدول وصفي، ومن خلال الجدول الوصفي لدينا إكس فينال شنو هي؟ هي كمية المادة النهائية ديال H3O+ ولا ديال CH3 CO2-. إذا هي N فينال ديال H3O+، إذا كتساوي لنا التركيز H3O+ فينال ولا عند التوازن بحال بحال في حجم في. هذه إكس فينال. و إكس ماكس قلنا عندها علاقة بالمتفاعل المحيد. إذا هذا هو المتفاعل المحيد، هو حمض إيثانويك. وبما أن CH3 CO2H هو المحيد، فإن إكس ماكس شنو قلنا تساوي كمية المادة البدئية ديالو على المعامل اللي عندنا في المعادلة هنا هذا 1. وهنا كمية المادة البدئية قد تكون كنمشيو للمعطيات، المقادير البدئية كنمشي للمعطيات، كنشوف شنو عاطيني المعلومات اللي عاطيني على الحمض، واش عاطيني الكتلة والكتلة المولية، واش عاطيني التركيز والحجم. إذا تما عطاونا التركيز والحجم، نحضرو حجم مبدئي لحمض إيثانويك تركيزه سي، إذا غيكون سي في. إذا طو شنو غتصبح؟ هي التركيز ديال H3O+ في على سي في. يعني تم اختزال ديال في. إذا طو غتولي هي التركيز ديال H3O+ عند التوازن ولا فينال بحال بحال على سي، إذا كتساوي لنا 1.25 10 ناقص 4 على سي التركيز المحلول. عطاونا في المعطيات هو 16.1. إذا كتجينا 1.25 10 ناقص 3، إذا طو سي 1.25 10 ناقص 3. شنو كنستنتجو؟ طو أصغر من 1، إذا التحول محدود. 4 قالك احسب
بي اش المحلول. بي اش المحلول شفنا في الدرس بان هو واحد المقدار اللي كيعبر على التركيز ديال ايونات اش 3 او بلس، عنده علاقه بالتركيز ديال ايونات اش 3 او بلس. التركيز ديال ايونات اش 3 او بلس وصلنا ليه، وعندنا العلاقه ما بين البي اش والتركيز اش 3 بلس كتقول لنا بي اش هو ناقص اللوغ ديال التركيز ديال اش 3 بلس. اذا العمليه بسيطه غادي نلقاو اذا هنايا رابعا حساب بي اش المحلول. حساب بي اش المحلول نعلم ان بي اش كيساوي ناقص اللوغ ديال التركيز ديال اش 3 او بلس. قلنا هذا الرمز هذا هو واحد العدد كيمثل عدد كيساوي تركيز ايونات اش 3 او بلس فاش كيكون معبر عليها باش بالمول على اللتر. اذا ناخذ هذه العلاقه هذه، ناخذ هذا العدد وماشي هذا اللي كان عندي الفوق. اذا هذا واحد العدد كيساوي تركيز ايونات اش 3 او بلس فاش كتكون بالمول على اللتر مول زائد شي شفنا له في الدرس. اذا غتاخذوا هذه القيمه هذه غيساوي ناقص اللوغ ديال 1.25 10 أس ناقص 4. إذا غنديرو التطبيق العددي بالآلة الحاسبة غنلقاو بأن البي اش ديال المحلول كيساوي 3.9 وما عندوش الوحدة. إذا هكا حسبنا البي اش برقم تركيز ايونات اش 3 او بلس. ولنعاود نأكد عليه، فخلال الشغل ديالكم بالمواصلة ولا بالموصلية انتبهوا لجوج حوايج. أول حاجة حددوا الأيونات اللي عندكم في المحلول كلهم واخا تكون مشاركاش في التفاعل. صافي، قراو المعطيات ديالكم، ربما كيجيبو قلت لكم محاليل كيخلطوا محاليل فيها ايونات كيمجزوا هاد المحلولين هادو فيهم انواع ايونات اللي كتشارك في التفاعل، فيهم ايونات كتكون غير نشيطه كتبقى في الوسط التفاعلي ولكن ما كتشاركش. هذيك فاش تبغيو تكتبوا العلاقه ديال سيغما ما تهملوهاش، هذه الاولى. وثاني حاجه فاش توصلوا للتطبيقات العدديه، الا كنتي غتحسب الموصليه وخصك تعوض التركيز في العلاقه، التركيز ما تدخلوش بالمول على اللتر، حولوا المول على المتر مكعب وعاد دخلوا العلاقه. او لا الا كنتي حسبتي التركيز انت رقم الموصليه بحال في الحاله ديالنا، اول ما غتلقى النتيجه ما غتلقاهاش بالمول على اللتر، غتلقاها بالمول على المتر مكعب، ومن بعد عاد ضربها في 10 ناقص 3 وحولها للمول على المتر على المول على اللتر.